أنا هاي جنطتي أصلا جاهزة، دائما بيها كل الشغلات اللي أحتاجها، بيها دفاتري، مكياج، هواي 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 جزلاني، كل شي كل شي تلقوه هنا. هسه ضفت لها ال power. وهاي هي. الو حبايب قلبي، كيفكن؟ شلونكم بنات؟ صباح الخير، صباح الخير توقيتي حاليا. اليوم مبلشة أول يوم جيم، فإيه بداية جديدة، الحياة صحية أكثر، أطمح أن أوصل لها، فليش لا؟ كنت لكم vlog يوتيوب، ويلا تعالوا وياي. حمر أول شي على صديقتي، قلت لها حبلش جيم وهيك، وعاد قلت لي يلا، واني هم قلت ليش لا، يلا حتى يصير لنا واهس سويه. فهي بيتهم قريب علينا، والجيم اصلا كلش قريب علينا. نعم تخيل انا عبايتي بعد ما اقدر البسها لان ليش بقى صار بعبايتي؟ هذا المسبح. حلو. انا طلبت Spanish latte تقريبا. يمه يمه حنحوشه، يمه تعال تعال خل اشوفوا كل المطابعين. تعال فطفوطة تعال. بنات هذا لقيته بالشارع وجبته، لأن بزون بيت بزازين بيت بنات ما تقدر تعيش بالشارع. حطيتهم شوية مي، وشوفوا ما خليت هواي زيت، فحتى على هذا المي والبخار يستوى أطبق أهم شي. هسه بنات تقريبا استوى صدر الدجاج، هسه نشف. بنات ترى صدر الدجاج مفروم ناعم. هضيف عليه الفلفل، وآخر شي الفطر، لأن الفطر يعني بس يبقى. عليه ملح، ضيفوا توستاية، ربع قرصة خبز، أو هذا بنات ال rice الخبز مال هيجي يكون هيك يعني تمن هيك طيب، وسعراته كلش قليلة. بسكوتة تستلقي شنو؟ قاعدة بالمحل حبايب. زيت اصور لكم يعني بعد ورا الغدا خلصت لي كم شغلة كانت عندي، النوبة بدلت وجيت للمحل. صار لي تقريبا يومين 3 ايام وكلش دا اجي للمحل. اليوم قلت بابا روحي عينك على رزقك، okay عندك موظفات بس ما يخالف، المثل يقول عينك على رزقك دواء. خو اي، فهو اجيت وقاعدة. باعوا، يعني انا موبايلاتي اقعد عدل واحد. هو المثل يقول اقعد عدل واحكي اعوج، اقعد اعوج واحكي عدل. حبيبتي، بس عوفي الامثال، عوفي خاطر الله. وين انا؟ جايين للمسبح اليوم، الجيم مالتنا مسبح. اي، هو ها هي. خلصنا حمام، باع وجهنا مطرقع من البخار. جيت للمول، تعرفون ايش قد احب المول. هاي مال يوتيوب؟ مال يوتيوب، اي. حوراء، قولي لي شنو كان رايك بالحمام؟ ما نقدر تعابير بس. ها. حقك علي. لا، هالمرة انا المقصرة، مجبورة، ما حصلت. فالحمام كان مو طبيعي. هسه عود جينا يعني اكل صح كذا، بابا غنوج بالراشي. وشوندر. شوندر، يطلعون شوندر مقلي. اني الي طلبت قص وطلبنا السلطه، لانه ناكل قص ويعني اشياء مشويه. ترى هو يعني بس يعني هاي شو مثلا تاكلين الشاورما فارغه اللي هو القص احسن لو لفت لهم برجر؟ لفت البرجر وحدها كتلت عندي لا، سعرات أكيد اليوم القص. كتلت 2000. بس هو اذا نرجع هم هم يحرشوا له هيك زيت وسوالف وهاي. بس احسن، يعني شيء احسن من شيء يعني من بس هو ما بي لحم، ترى هو بي، قصدي هو بي دهن. اي، هم يحطون شليه صافية مال خروف، ما شايفتك مش بطل زيت ويجي يسوي عمود يصير دخان ويصير ما ادري شنو. فاي، بس شيء احسن من شيء. يعني هاي حبايب، يعني تصور vlog اليوتيوب. هاي سيزر يعني تضحك على روحها، يعني صحيه. هاي احنا بناكل الفنجرات، مو بالله فنجرات؟ لا، لا. ناكل بس الهاي. هو شنو ما يحكون؟ متأكدة؟ بس والله ما يحجون. ثم يا ستار يا ربي. حبيبي، حطي البنت. الو. على ال stand. عليكم السلام. لا، شنو الطلب مالتك؟ كم هذا؟ مع البسكوتة، بس طلعت انطفت الكهرباء. خير وبركة. سويت لي هروب من المحل، اريد اروح اجهز طلبات لل page مالتي سكر لو شكر، فاجهز طلبات، يمكن ارجع للمحل، يمكن والله ما ارجع، ما ادري.